السلام عليكم اسويتمات مني ان شاء الله غير عارفه كنيت مليح نهار الكريجن يجن كيك وجن مدلان و راس بحال الطاس تزد الطاس الكاكا سكر شونتيي كراميل كنيت زعما تديكورنت من زعما خصنت مش ما يعجبش انت ديكورنت زعما تقنت هذا خدايس الشوكولا ناخذ كراميل ناخذ جوست لا شونتيي ناخذ غير نيتيلا ناخذ مشمع هكا ياخذ القدو حناتينا ياخذ القدو حناتينا كنيت زعما تقنت مشمع ياخذ القدو حتى غاشي ناخذ شي كاس ناخذ باش نعجب تمني ان شاء الله يتماسوتنا راكم يعجب اكيد هم شهر خيشتن اكيد هم اتزانت نمشي لكاع اسويتما على اخر كراميل تعجب اسمطاس نتا وينو هكا شنت كسخت زي الشيرنص وصغير غوشير بسم الله اتفرق خمو دروز توالان هوب هاك نمشي للتسويتما تمني ان شاء الله غادي يكون تعجب بس دابا شنو لي بونج بنت تصبح الطاس توالان تصبح بارطاجي غادي كيدو ما يتماسك ما غير حاجه ديال تفرن غير حاجه ديال تاسن ديال تكريتا وينو اتقم ستة وين نقمت مره تفهم لا روسيت تكخنش وتري شيرشات كخلي روسيت تكريتا وينو سوسيروم انت دا قمت يتماسك وتمشى الجمايجه عقد بسم الله نكوماسا فهم ديك الطريقه نستكمل بسم الله كوماسي غادي حرامي النار غاري 12 نتر جايين نمشي سقان فارينه تاش مرات 12 نتر جايين مو 12 نتر جايين سينو 230 غرام من فارينه هذه توين 12 نتر جايين غاري شي خطنت ني السفن ديال 15 غرام من فاني غاري تقدو حتى دانون غاري سقان 100 غرام السكر على حساب الذوق 100 غرام الكسموتي كسين على حساب الكسموتي في فنجان تاع حلوشين 100 غرام من الزجت شوت نمرح عرفت نجاهي باش تنجشت نخرج حشمرار بسم الله كوماسا السكر نجاهي نقدر نمرح الفاني قلت الطاس حاطي قلت روح شي حنجار بسم الله صافي تخلط مليح حتى البلونشيغ تيجاني ديك السكر يعقب كلشي داش مرار عقب نتا ملاموس غاز نعقب صافي خلطت مليح هذا 100 غرام من الزجت هذا 100 جوج طبق نرخج 20 مرار نورمالمون 4 طنجرين ندانون ريس بالسكر تاع عمر ديما نسيت تقطع حتى 4 طنجرين نسيت تقطع تكمل راه غاش تقطع حتى بخان نسيت 4 طنجرين صافي تخلط عاود قارينا سكرت دي باسوار دي ثني ديال السيفي فهمت السيفخت هادي كركوشي هذا سكرت كمانيت قطويه تعجبني بس الفنجان تصبح الطاس صافي مابقاش نتا سويت ما عادي تيقدو حيناتينا جوسي خصنا تزيني دال البلاستيك دهن خصنا الزبده دهن خصنا النعمه باش ديري خسيغ ولا يسترسق باش يسترسقنت وترسقش حيت البلاستيك مي تعجب هي مي داك كست الصفا عقاتن جوسي خصنا تزيني دال فرنت شنيت اول مره دازت كخليتينا باش سقان الخليتني هكاش نتيخلط وانا نمشي كاع باش سقان الكاك نورمال انت لابيتود صافي روخا تعمر فرن السحمير 180 زي سنيس هو خدي داك 160 ساسخان مونطي خالص يتستي تصبح الطاس اسويتنا تمنيك ان شاء الله تسيين كامل خشا نورمالمون حتى باش نجبد شويه ديال التصفير صافي شفاس ازين وها
ها والله خشت نغيت سويت نطعمها شويه الطاس باش التريات فوق تجي السياح صافي شويه صافي نعطي حرامي نخا طعماخ غاز نعقب من بعد طعماخ نديك كفارن باش تديك فيديو ما غاز نعقب صافي واش درت ما كسختيت هو فرنت جرت هي الطاس حيت جات توخت مي جات نقصها صفارا هادشي شويه نشفي لا سمار بس خاص تكرمو مره باش تقيم صافا شقيت نتحلو شي نمو كنت ما خصك تقنتي مقرانين ني خاطر قلت له مول نورمال ني خاطر قلت لك سانش قهوه تيري متنن طحنو كفاره ني خاطر قلت ما يخصن بس قلت مي تخصن تعاود ديكوراسيون من زيد طعمان زعما طعمات من زيد ما تخصن على خير سنيتي لاس كراميل زعما تخصن مش غير كراميل لا وصلت نصاطي حرامين كراميل جا غيرتي داك تبيني لي مش سقام اختاري بيني دي فيديو سواد دايما هازون كراميل في ميزون غادي نيني كاليتي من كراميل نيني كاليتي من كراميل غادي نين صافي خاصك لا شونتيي هوب خاصك خمو ها خاصك تسجل قرايه مو غاز نعقب باش ديك فيديو دو مزيان كي خاص لا شونتيي مراتي حرامين واخا جا كيف كراميل ديال لابوش خاصك شويه دروس تما خاصك الكراميل واخا حتى هو خاص معليش من احسن ديك خمار خاصمو بس قلت مش تخصني تعطي حرامين شاس كرامون هاد الصاص كي نجاني قوتي نقوتي عشي الزواق كوري جن ما مشيتي تعجبها داسيك صافي صافي خاش نكمل ختا سويتما كي خديت الشيردين ما غسلت تمني جن تمني نشقد نختار مودي الشيردين تاع الصبحان إليس كراميل تعجب سني حنجان تعجب سن هتصبح شويه تما باش تتوارد تمني ان شاء الله سويت ما تمني غيرين عجبكم من داكم تقخ اما اللي عجبكم الجميجام ابوني مع غوصتي تيريفيا بارطاجي لي غوصتي نعافاكم مرحبا بكم ايثما سويت ما مرحبا بكم مع غوصتي تيريفيا ومن يخاف ورا ان شاء الله بسلامه.